وادي ابن اشبل اللي فيه شهرنا العريضة ناصر لو كان دونه تسعة وتسعين وادي الله انما نحبه للقلوب اللي مريضة ما نحب الا مثل شهران خطرنا ليادي تصله بالطيب ولا فالمصايب ما تفيضه تصله بالطيب ولا بالمصايب ما تفيضه يا اللي ذيت سرجت جوادك حط عينك في جوادك انت على لازم رجال الاوله ما فيك رضاها وشهران اهل العوايد والمذاهب والمبادئ خنزبي وسوس لعايض يوم صلينا الفريضه ودنا نصلي جماعه كلنا والجو هادي ودنا نصلي جماعة كلنا والجو هادي النفوس الطيبة غير النفوس اللي بغيضها ميرانا صبري على أصحابي مثل صبر المهادي ما نعرف طال عمرك لأن نيتنا حضيضة والهداية والوفق من عند خلاق العبادي واحد يصبر على الدنيا يا ربي يعيضها ابعد شقادك ترى ما به شداد الا شدادي الأشقر وكان الحر الأشقر وسط بيضة كان من تبصقر عادي لا تدور صيد عادي الصميل اللي تشيلونه ويعجبكم خضيضة لو يطلع لك لبن ما هو مطلع لك زبادي يا حمود البر ما تصبر على برده وقيضه الحاضر يا حمود ما تصبر على حر البوادي الليالي لو قست حنا عزايمنا غليظه خل عرفك مع عرب ديرتك والحرة وغادي ودي يا سامحك من شان اسمك اللي في الحفيظة اسمك يذكرني اسم ابوي لو حيت المنادي نعرف العود الغويد نعرف ابن طوير عيضه قبل ميلاد الوذيناني ولد عم الزيادي ابو عايض لا بغيته عقل ما وتسدي ضيفه لابس له محزم مليان ويده عالزنادي